حاولوا يغتالوه 3 مرات بعد ثورة يناير، وكان واقف ضد مشروع التوريث لجمال مبارك، واتقال ان جمال مبارك اللي دبر محاولة الاغتيال، واتوصف بعفريت جمال مبارك. اللواء عمر سليمان كان قاعد في مكتبه في يوم بالليل بيلم كل حاجته من المكتب عشان هيستلم منصبه الجديد نائب رئيس الجمهورية، وجه تليفون مفاجأة للواء عمر سليمان من الرئيس مبارك ومن سكرتارية الرئيس بيبلغوه يحضر بسرعة فورا. اللواء عمر سليمان جري بسرعة عشان يلحق الميعاد، وده تحديدا كان يوم 29 يناير. واول ما نزل تحت الجهاز لقى العربية بتاعته الاكس 5 مركونة بعيد، رغم انه مبلغ امن الرئاسة بمواصفات العربية الاكس 5، الا انه قرر انه يركب العربية القديمة بتاع جهاز المخابرات العامة، والعربية دي كانت مصفحة وضد الرصاص. واتحرك اللواء عمر سليمان بسرعة في اتجاه القصر، وبالتحديد عند كوبري القبة اتفتح على الموكب بتاعه النار لدرجة ان سواق العربية الاكس 5 مات، واللي جنبه كمان اتصاب. ونجي عمر سليمان من محاولة القتل وعرف يهرب من الكمين اللي كان معمول. وفضل السؤال اللي بيتردد خلال الفترة دي، هل جمال مبارك اللي ورا محاولة الاغتيال ولا لا؟ وبيقول اخر وزير في عهد الرئيس مبارك السفير احمد ابو الغيط في مذكراته بعنوان شهادتي ان مبارك في نهاية عهده قرر يشكل حكومة جديدة برئاسة الفريق احمد شفيق، وتكلف احمد ابو الغيط انه يكون وزير خارجية بعد فترة احداث يناير. وبيقول احمد ابو الغيط ان الرئاسة كلمتني وقالت لي تعالى عشان تحلف اليمين. وبيقول ابو الغيط انه اول ما دخل لقى حاجة غريبة جدا، ان اللواء عمر سليمان داخل من الباب الجانبي ومن السلم الخلفي للرئاسة، على عكس المعتاد انه بيدخل من الباب الرئيسي اللي بيدخل منه الرئيس. وده كان شيء ملفت جدا لكل الموجودين، وابو الغيط لدرجة ان هو سأل ضابط الحرس الجمهوري المسؤول عن تأمين اللواء عمر سليمان وقال له هو اللواء عمر سليمان ماله شكله متغير شوية ليه؟ فرد ضابط الحرس الجمهوري على ابو الغيط زي ما قال في كتابه ان اللواء عمر سليمان اتعرض لمحاولة اغتيال امبارح والسواق اللي معاه مات. وبيقول ابو الغيط انه اول ما سمع كده راح بسرعة جدا للواء عمر سليمان على طول عشان يتأكد منه، وسأله هل الكلام ده حصل ولا لا؟ ورد عليه عمر سليمان واكد محاولة الاغتيال. وعمر سليمان قال بنفسه في حوار صحفي له مع الكاتب الكبير خالد صلاح في اليوم السابع، انا رحت مبنى المخابرات العامة فعلا بعد ما تعينت نائب لرئيس الجمهورية عشان الم اوراقي وحاجتي وملفاتي، وجالي تليفون من السكرتارية بتاعة الرئيس وبتقول لي تعالى فورا، وبعدها جالي تليفون تاني من الرئيس مبارك بيقول لي تعالى فورا. وهنا حسيت ان في مشكلة كبيرة فاضطريت ان انا انزل بسرعة. وكلمني في الوقت ده تحديدا امن الرئاسة وسألوني انت هتيجي بانهي عربية عشان نعمل لك التصريح. وبيقول عمر سليمان قلت لهم هركب العربية الجديدة اللي انا استلمتها من الرئاسة الاكس 5، واول ما نزلت لقيت العربية دي مركونة بعيد جدا. وبيقول عمر سليمان في حواره لليوم السابع انه قرر يركب عربية الجهاز المصفحة، وانه كل ما يفتكر الحوار ده يحس انه كتب له عمر جديد. وعمر سليمان قال انا ركبت العربية ومشيت، وكان قدام العربية الاكس 5 وكان بيسوقها سواق، واول ما وصلت عند مستشفى كوبري القبة لقيت عربيات بتحاصرني وبتضرب نار بطريقة غريبة على العربية الاكس 5 لدرجة ان السواق مات واللي جنبه اتصاب. وعمر سليمان بيقول ان الحرس اللي كان ورا العربية بتاعته بدأ يشتبك مع العناصر المسلحة لدرجة ان هم هربوا، وخرجت ناس من المستشفى وحاولت انقاذ السواق ولكنه مات على الفور. وجري السواق اللي معايا بسرعة جدا لانه كان خايف انه يحصل ضرب نار تاني، وعلى بعد امتار حصل فعلا استهداف تاني، لكن السواق جري وعرف يخرج بره الكمين. وعمر سليمان وهو بيقول انه اول ما وصل لمبنى الرئاسة بلغ الرئيس مبارك، والرئيس نده على الحرس الجمهوري وقال له انا عايز اعرف تفاصيل الواقعة دي كلها. بس الازمة ان ما كانش ولا فيه داخلية ولا شرطة ولا جهات تحقق. وقال عمر سليمان اني قلت لمبارك وقتها على المستوى السياسي مش عايزين نعلن عشان ما يحصلش بلبلة. وفي شهادة تانية بيقولها اللواء نجيب عبد السلام قائد الحرس الجمهوري من 2009 ل 2011 ان فعلا لما تعين اللواء عمر سليمان نائب للرئيس انا رحت لمبارك وقلت له يا ريس نائب الرئيس لازم يتعين ليه حرس وده دورهم، والرئيس وافق فورا. وبيقول اللواء انه تم تجهيز الحراسة والعربيات، وبلغنا اللواء عمر سليمان وقال لي وقتها لما اروح مبنى المخابرات وارجع نبقى نعمل كل ده. وانا صممت ان لازم نعمل التأمين دلوقتي بمجرد خروجه من قصر الرئاسة. وبيقول فعلا اللواء نجيب انه بمجرد ما وصل عند
كوبري القبة، وحصل اشتباك قوات الحرس الجمهوري وعرفت تتعامل، وقلنا لمبارك احنا لازم نبعت مدرعة عشان ننقذ السواق، ورد مبارك خلي بالك عشان ده ممكن يحصل اشتباك تاني وتالت واحنا مش عارفين ايه اللي بيتم. وبيقول اللواء نجيب في مذكراته ان المحاولة هي محاولة لإرباك الوضع في مصر مش محاولة استهداف، وده ما حصلش، ومش شايف ان في ايادي خارجية ليها علاقة باللي بيحصل. طب دلوقتي مين اللي بيكره عمر سليمان وشايف ان عمر سليمان هو الحائط السد قدامه وعايز ينتقم منه وان من مصلحته ان عمر سليمان ما يعيش؟ كل الشهود في الوقت ده قالت ان جمال مبارك هو السبب وهو اللي ورا الموضوع ده، بسبب ان الحكم هيكون في ايد عمر سليمان بعد ابعاد جمال مبارك عن الوضع السياسي. وكمان لو الوضع استقر في مصر كان اللواء عمر سليمان هيحكم مصر، وخاصة انه كان بيعمل جلسات حوار الوطني مع كل القوى السياسية بما فيهم فصيل جماعة الاخوان المسلمين. هل في حد بيأكد ان جمال مبارك ورا محاولة الاغتيال؟ في ناس بتنفي وفي ناس بتأكد ان هو اللي ورا الحادث. واللواء عمر سليمان تحديدا بيقول في مذكراته انا ما اقدرش اقول مين اللي ورا الموضوع ده، لكن انا كراجل مخابرات ولازم احقق في الموضوع كان كل الاحتمالات واردة بالنسبة لي، لكن المكان الوحيد اللي كان عارف مواصفات العربية الاكس 5 كان امن الرئاسة. اما السفير احمد ابو الغيط بيقول انا عارف ان في خلاف ما بين جمال مبارك واللواء عمر سليمان، بس ما اقدرش اجزم انه هو اللي ورا عملية الاغتيال. وقال الكاتب الصحفي جهاد الخازن الصديق المقرب للواء عمر سليمان ان عمر نفسه ابلغه قبل وفاته ان جمال مبارك هو ورا عملية الاستهداف، وخاصة ان امن الرئاسة هو الوحيد اللي يعرف مواصفات العربية اللي تم استهدافها. وجريدة الاهرام اتكلمت في الوقت ده عن الواقعة وقالت ان كان في خناقة ما بين عمر سليمان وما بين جمال مبارك، واللواء عمر سليمان قال لجمال مبارك انت ضيعت ابوك وضيعت البلد، وده كان قبل عملية الاستهداف. وكان عمر سليمان معروف بمعارضته لكل قرارات جمال مبارك او التوريث، وان الرئيس مبارك كان متعود يقابل اللواء عمر سليمان كل يوم، وان الرئيس مبارك كان متعود يقابل اللواء عمر سليمان كل يوم. لكن بعد 2005 ودخول جمال مبارك لدايرة الرئاسة ما بقاش يحصل كده، وما بقاش عمر سليمان من الدايرة المقربة للرئيس. واتقال من بعض انصار جمال مبارك في الوقت ده ان اللواء عمر سليمان كان بيحاول ينط من المركب ويبعد عن دايرة مبارك ويلمع نفسه عشان يحكم مصر، وان اللواء عمر سليمان في الوقت ده سرب الخبر للاهرام وفوكس نيوز والمصري اليوم عشان يلمع نفسه.